جناح الاضطرابات بسبب التوتر المفرط والصدمات. هناك أشكال مختلفة من التجارب المؤلمة التي قد يواجهها الشخص في الحياة. يمكن أن تكون صدمات صغيرة مثل الإذلال أو الموقف الصعب الذي يمر به المرء خلال مرحلة الطفولة، أو الصدمات الأكبر أي الأحداث التي تؤدي إلى الوفاة أو التي تهدد السلامة الجسدية للنفس أو الأحباء. قد يكون الشخص أيضا قد شهد حدثا صادما خطيرا حدث للآخرين، أو ربما يكون على علم بحدث صادم حدث لشخص قريب منه. وبعد التجارب المؤلمة تظهر أعراض مثل الأفكار والصور المتطفلة، وعدم القدرة على الشعور بمشاعر السعادة والرضا، والسلوكيات التي تدفع الشخص إلى تجنب المواقف التي يخاف منها أو التي تذكره بالصدمة، وحالات الانفعال المستمر. يمكن أن ينشأ اضطراب PTSD إذا استمرت هذه الأعراض أكثر من شهر. يطلق عليها اضطراب ما بعد الصدمة حتى بعد أشهر من الصدمة. تطور الاضطراب ما بعد الصدمة يتطلب ما يلي: يتعرض الشخص للصدمة ويعاني بشكل مباشر أو غير مباشر من الحدث الصادم. تظهر الأعراض المرتبطة بالحدث الصادم بعد الحدث نفسه. يمكن أن تكون هناك معاناة نفسية شديدة استجابة لمواقف تشبه الصدمة. قد يفشل الشخص في تذكر بعض الجوانب المهمة للحدث الصادم، وقد يتطور لديه معتقدات سلبية مبالغ فيها عن نفسه أو عن الآخرين أو العالم. قد تشعر بمشاعر الانفصال تجاه الآخرين أو عدم القدرة على تجربة المشاعر الإيجابية. قد يعاني الشخص من سلوك عصبي ونوبات غضب مع استفزاز قليل أو معدوم، ومشاكل في التركيز وصعوبة في النوم. إن التعرض للتجارب المؤلمة يسبب مشاعر شديدة يصعب على الضحية التحكم فيها، وتنتج منها معاناة كبيرة في حياته كل يوم. يجب على الشخص الذي يعاني من أعراض اضطراب ما بعد الصدمة الاتصال بطبيبه العام أو بمركز الصحة العقلية المحلي، أو الذي يسمى CSM.